زمان كانوا بيقولوا الكرة جوان، لكن بعد ما تشوف الحلقة دي هتعرف إن الكرة فن وهندسة. وعلى رأي كابتن فاروق جعفر خلونا نتكلم كمهندسين كفنيين. كأس عام 97 في مباراة مشهورة بين فرنسا والبرازيل، قدر الظاهر رونالدو إنه يحصل على فاول مع بعد 30-35 ياردة، ويتقدم للعب فاول لاعب لسه صغير في السن 24 سنة، وفعلا يشوط الكرة ناحية الجون ويقف العالم كله يتفرج على الكرة وهي بتميل يمين وبترجع تاني شمال وتدخل جوه الجون. في جون غير من فكرة تسديد الفاول أو الضربات الثابتة عامة وبقى محط نظر وإعجاب الملايين. لكن علماء الهندسة والفيزياء يسكتوا على اللي حصل ده؟ أكيد لأ طبعا. إزاي كرة تميل يمين وترجع تاني شمال وتدخل جوه الجون؟ هي ماشية بريموت كنترول ولا قوانين الجاذبية دي مالهاش أهل يسألوا عليها؟ وأخيرا قدرنا نوصل لحل كرة روبرتو كارلوس ومن تحليل الفاول باستخدام قانون نيوتن الأول للحركة اللي بيقول إن الجسم الساكن هيفضل ساكن والجسم المتحرك هيفضل متحرك في نفس الاتجاه لحد ما تأثر عليه قوة خارجية unbalanced فورس. انا قلت ان في نظريه علميه من الاف السنين بتقول لا تربط ثابت بمتحرك. ما خدناش احنا لا دي نظريه عظيمه. وهنا بيفسر حركه الكره لما اللاعب شاط الكره في ناحيه معينه ناحيه اليمين، لكن ايه اللي خلاها تلف وترجع تاني؟ رجوعها تاني ده ضد قوانين نيوتن، القوانين اللي بتوصف حركه كل الاجسام في حياتنا زي الطيارات والعربيات. اكيد مش هتيجي على كره ارمط وتفشل، لكن من تحليل حركه الكره في الهواء قدرنا نكتشف ان في قوتين ضغط بيأثروا على الكره عكس بعض في الاتجاه والمعروفه باسم الماجنس افكت، ودي بالظبط القوه الخارجيه اللي كان بيقصدها نيوتن في قانونه. وفعلا لو شفنا حركه الضغط على الكره هنلاقي ان في ضغط بيلف حوالين الكره من اليمين وضغط تاني عكسه في الاتجاه من ناحيه الشمال، وطول ما الضغطين دول متساويين او في حاله البالانسد كونديشن الاثنين بيساووا بعض الكره هتروح في الاتجاه اللي شاط فيه اللاعب، لكن الضغط لو زاد على ناحيه اكتر من ناحيه الكره هتروح في الاتجاه المعاكس. اوبا، يعني ممكن اشوط الكره يمين ترجع تاني شمال؟ ممكن. وده بالظبط اللي عمله روبرتو كارلوس، انه مال شويه وزود الضغط على ناحيه في الكوره اكتر من الثانيه عشان يخلي الكوره تروح في الاتجاه المعاكس. وده بالظبط اللي بيحصل في حالات الان اسيستد جول، الجوان اللي بتيجي من ضربات ركنيه او ضربات ثابته وبتكون نتيجه برضه الماجنس افكت. ده بالظبط اللي عمله ابننا صلاح في ماتش مصر وسويسرلندا لما جاب جول من ضربه ركنيه، واللي حاول يعملها بعديها اكتر من مره بس كانت بتفشل. الحركه دي معروفه انها صعبه جدا على اي حارس وبتخدع اي حارس في الدنيا، وهتلاقي ان في لعيبه كبار كتير بتحاول تستخدم الحركه دي. ومش بس كده، لو ركزنا على اهداف صلاح هنلاقي ان صلاح بيعرف يستخدم الماجنس افكت كويس جدا، وبتبان في الاهداف الار 2 اللي بيسجلها، وطبعا الناس بتاعت البلاي ستيشن بس اللي هيفهموا الحته دي. كرة القدم في الأصل بتخضع تحت قوانين الطبيعة، والهندسة بتلعب دور كبير قوي في تطويرها واكتشافها. يعني من بداية ظهورها في القرن ال18 وإنجلترا كان ليها اليد العليا في اللعبة، وظهر ده في تأسيس أول دوري منظم في العالم، وعشان كده كانت هي صاحبة الحق في وضع قوانين تنظم وتوحد اللعبة على مزاجها وعلى طريقتها اللي هي بتلعب بيها. وكان في ماتشات في الوقت ده بتتلعب على ملاعب مش مرسوم عليها غير خط النص والجونين، عشان كده تم إنشاء أول منصة قانونية للفيفا على إيد الإنجليز سنة 1886 ال IFAB International Football Association Board، وتم اطلاق اول قانون ينظم ويوحد اللعبه في كل الدول العالم، وكانت اول ماده فيه قانون الارض. ده عن طريق ال IFAB انها استعانوا بمهندسين مساحه عشان يوصلوا لافضل شكل للملعب ومساحات للاعبين، وده كان اول تدخل رسمي للهندسه في الكوره. ومع مرور الوقت اصبحت كره القدم صناعه وحدث بيجمع الناس والفلوس، ومعروفه اي مكان فيه فلوس المهندسين بيدخلوا فيه على طول، وتبدا الهندسه تفسر وتشرح تفاصيل الكوره ويبدا انتشار علم الهندسه الكرويه. ايوه عزيزي المشاهد، زي ما بقول لك كده في مهندسين وفيزيائيين شغلتهم بس ان يشرحوا المواقف الكرويه من وجهه نظر علميه، زي تحليل العوامل اللي بتاثر في الكوره زي الكتله والسرعه والوقت، واللي بتبان في قياس سرعه الكوره وقوه صده الكوره بالنسبه للحراس واماكن وزوايا التمرير والشوط. ده حتى ان في بعض المصادر اللي هتلاقيها تحت في الديسكريبشن بتقول ان في مدربين زي مانويل بيرجريني مدرب مانشستر سيتي اللي قدر يكسب الدوري الانجليزي مرتين ورا بعض مع مان سيتي، انه كان متاثر بدراسته للهندسه وكان بيستعين بزمايله المهندسين عشان يقدر يعرف انهي زاويه افضل للشوط على المرمى وايه السرعه المطلوبه عشان تقدر تعدي الحراس، وكان بيدرب لعيبته على التكتيك ده. وده زي ما المصدر بيقول، مش انا اللي بقول، عشان الناس اللي هتطلع وتقول الكلام ده كله في شنك، انزل يا بابا وشوف بنفسك. وفعلا ده ممكن نلاحظه على روبوتات الذكاء الاصطناعي اللي بتتصنع دلوقتي بكفاءه عاليه جدا على منع واحراز الاهداف، زي اعلان ميسي اللي هنحط لكم اللينك بتاعه تحت، انزل وشوف. ولو ما شفتش حلقه الذكاء الاصطناعي هتلاقيها تطلع دلوقتي فوق، دوس واتفرج عليها. اللي عايز اقوله ان قوانين اسحاق نيوتن بتاعت التفاحه طلعت مهمه جدا في صناعه الرياضه، عشان الناس اللي كانت بتقول ان يغسلها وياكلها. لا يا بابا، القوانين دي معموله عشان تبقى زي صلاح، وعشان تعرف تشترك في القناه وتستنانا في الفيديوهات الجايه وتعمل لايك للفيديو ده.